السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو هادي تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نحاول نكمل معكم ليكزيرسيس 1. في لا فيديو اللي فات راه خدمت معكم هاد لي كيسيون هادو، وفي هاد لا فيديو غنحاول نخدم معكم لا كيسيون 6 7 8 9. وفي لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم لا كوريكسيون تاع ليكزيرسيس 2. بالنسبه لهاد الدوفوار بي دي اف غادي تلقاوه في الديسكريبسيون ولا غادي تلقاوه في لي كومونتير. مزيان، نرجعوا دابا لهاد لي كيسيون هادو. بالنسبه لهاد لي كيسيون الاولانيين راه الفيديو محطوط من اخر. ليكزيرسيس 1 راه درت فيه دو بارتي، درت فيه البارتي الاولانيه درت فيها هاد الكوريكسيون تاع هاد لي كيسيون هادو، والبارتي 2 غادي تلقاو فيه لا كيسيون من 6 حتى ل 9. مزيان، دونك لا كيسيون 6. في لا كيسيون 6 قالوا لنا مونطري بار ريكيرونس كو بور توت ان ابارتيال ان، راه عندنا لا سوم اي فري. دونك مونطرون كو من طبيعة الحال راه غنستعمل ريكيرونس كو بور توت ان ابارتيال ان. قلنا شنو؟ 1 بلس 3 بلس 5 jusqu'à 2n plus 1 est égal à شنو؟ est égal n plus 1 le tout au carré. إلا رديتي البال شنو درنا لا سوم تاع شنو؟ درنا لا سوم تاع لي نومبر اللي كيتكتبوا على شكل 2n بلس 1. معنى آخر لا سوم تاع لي نومبر امبير. مزيان، دونك أول إيطاب كنديروها في الريكيرونس هي لينيسياليزاسيون. إلا رديتو البال معايا شنو هي ان؟ شنو هي لونسومبل ان؟ هي 0 1 2 3 et ainsi de suite. دونك هنايا غنمشي ندير لينيسياليزاسيون بوغ ان ايكال 0. مزيان، هنا غيوقع لكم واحد المشكل، ما غاديش تعرفوا فين غادي تحبسوا. باش تعرفوا فين غادي تحبسوا شنو غادي ديروا هنايا؟ غتمشي بحال دابا انا بغيت ندير لينيسياليزاسيون بوغ ان ايكال 0، غنمشي نعوض ان بزيرو. عطاتينا هي 2 فوا 0 بلس ان اللي هي 1، دونك غادي نحبس في 1. اللي بغى يدير لينيسياليزاسيون بوغ ان ايكال 1 فين غادي يحبس؟ غتحسب هنايا 2 فوا 1 هي 2 بلس 1 هي 3. من اخر غادي تحسب 1 بلس 3 غتوصل ل 3 وغتحبس. اللي بغى يدير لينيسياليزاسيون بوغ ان ايكال 2 غتعطيه 2 فوا 2 اللي هي 4 بلس 1 اللي هي 5. من اخر غدير 1 بلس 3 بلس 5 وغتحبس وغتمشي هنا تعوض عاوتاني ان ب 2. مزيان، دونك هنايا غندير انا لينيسياليزاسيون بوغ ان ايكال 0. بوغ ان ايكال 0 اون. دابا بغينا نمونطرو بان هاد لينيغاليتي هادي راه صحيحه بوغ توت ان. غنمشي نشوف بعدا واش صحيحه بالنسبه لزيرو. دونك باش نعرف راسي فين غنحبس غندير 1 بلس 3 بلس 5. اشنو هو لو نومبر بير اللي تابع 5؟ اودي امبير هو 7 بلس 9 بلس 11 وهي غاديه صافي 13 وهي غاديه. دابا باش نعرف راسي في اين نومبر امبير فين غنحبس، غنمشي نعوض ان بالزيرو غتعطينا 1. دوك عطينا 1 صافي غنحبس. وشنو هي 1؟ راه هي 1. اي غنمشي هنا نعوض، ما تنساوش راه كنعوض ان بزيرو. دونك عطينا هنا 0 بلس 1 لو تو او كاري اللي هي 1 او كاري اللي هي 1. دوك اش كتلاحظوا بان 1 راه كتساوي 1. دونك هاد لي كونتيتي بجوج راه صحاح بوغ ان ايكال 0. دونك غنكتب هنايا الور هذاك لا سوم جوسكا 2n بلس 1. هاد لا سوم هذا راه فري اي فري بوغ شنو؟ بوغ ان ايكال 0. بالنسبه اللي بغا يدير لينيسياليزاسيون بوغ ان ايكال 1 غادي تحبس في 3 غتعطيك 1 بلس 3 اللي هي 4، وهنا غتعطيك 1 بلس 1 اللي هي 2 لو 2 او كاري هي 4. دونك راه حتى في ديك الحاله راه متساويين. ليطاب الثانيه، ليطاب الثانيه ديما كنبداو بسوا سوا ان بارتيال هاد لونسومبل اللي عندك هنا. دونك سيبوزون كو داكشي اللي بغيت نمونطري كنسيبوزي et montrons que
اش خصني نمونطري؟ غتمشي لهاد لا بروبوزيسيون هادي ولا هاد لا بروبريتي فيما لقيتي ان باش غتعوضها رومبلاسيها ب ان بلس 1. دونك اشنو خصني نمونطري؟ خصني نمونطري بان 1 بلس 3 بلس 5 بلس اشنو. الله عوضوا معايا دابا غنعوض ان ب ان بلس 1. دونك اش غادي نلقى؟ انا عوضت ان ب ان بلس 1 وهاد بلس 1 هي مزيان ايتيكال اشنو. هنا غنعوض ان ب ان بلس 1 دونك غتعطينا ان بلس 2 لو تو او كار. دابا خصني نمونطري هادشي، خصني دابا نمونطري هادي. باش نمونطري هادي غادي ننطلق من هادي وغنحاول نبقى غادي تنوصل لهادي. اون 1 بلس 3 بلس 5 بلس جوسكا شنو لهذا. يتيقال شنو؟ يتيقال 1 بلس 3 بلس 5. ولكن لاحظوا معايا واحد الملاحظة هنا، بلس جوسكا شنو. اشنو هو لو نومبر اللي قبل من هذا؟ لو نومبر اللي قبل من هذا، باش تعرف لو نومبر اللي قبل هذا غتمشي لديك ان بلس 1 غادي تعوضها بان. دونك لو نومبر اللي قبل من هذا كامل هو هذا. دونك اشنو الا كان هذا اللي قبل منه؟ دونك شكون اللي تابع هذا؟ هو هذا. داك شنو درت هنا؟ غير هنا شنو درت؟ غير زدت لكم داك لو نومبر اللي قبل من هذا. في نظركم الا بغيت نعرف شنو هو اللي قبل من هذا شنو غندير؟ غادي نمشي نعوض هاد ان بان موانزه. الا بغيت نعرف اللي تابع هاد لو نومبر كامل اللي تابع هذا في هاد لاصوم، هذا لو نومبر اللي تابع هذا في هاد لاصوم هو غنمشي لهاد ان بلس 1 غادي نعوضها بان بلس 2. مزيان. دابا هاد لاصوم من هنا حتى لهنا حتى لهنا شحال كتساوي؟ راه سيبوزيناه كيساوي ان بلس 1 لو تو او كار. وعاد غادي نزيد عليه هذا شحال عطاتنا؟ 2 ها هي 2 فوا 1 اللي هي 2 بلس 1 هي بلس 3. دابا خصني نحسب هادشي، خصني نلقاه راه كيساوي ان بلس 2 لو تو او كار. دونك هادي راها ايدونتيتي روماركابل اللي هي ان او كاري بلس 2 بلس 1 بلس 2 بلس 3. ما درت والو غير ديفلوبيت هاد ليدونتيتي روماركابل وحيت لي بارونتيز. مزيان. دونك ان او كاري ها هي 2 بلس 2 هي 4 ان و 1 بلس 3 راه هي 4. وهادي لا فاكتوريزاسيون تاع هادي راه هي ان بلس 2 لو تو او كار. دونك هنا انطلقت من هاد لاصوم وبقيت غادي تلقيت ان بلس 2 لو تو او كار. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. دونك ليطاب الاخرانيه في الريكيرونس شنو هي؟ كنقولوا هنا دابري لو برينسيپ دو ريكيرونس اون شنو. كتب هادشي اللي عندك مكتوب هنايا، كتب بان اون بوغ توت ان بارتي لان هاد لاصوم راها فري. مزيان. دابا غنحاول ندوز معكم لا كيسيون 7 حتى هي غادي نابليكيو فيها الريزونمون بار ريفيرونس. montrons que pour tout n appartient à n شنو بغينا نمونطريو؟ بان 7 divise 4 à la puissance 2n moins 3 à la puissance 2n. دونك اول ايطاب كنديروها في الريفيرونس هي لينيسياليزاسيون. هنايا لو نومبر الصغير اللي ممكن ندير ليه لينيسياليزاسيون هو 0. دونك غنمشي نعوض ان بزيرو وغنشوف واش بصح 7 ديفيز هاد لو نومبر هذا بوغ ان ايكال 0. دونك غندير هنا بوغ ان ايكال 0
اون ا غنمشي نحسب هاد لو نومبر هذا. دوك غتعطينا انا 2 فوا 0 اللي هي 0، غتعطينا 4 لا بيسونس 0 راه هي 1، وهنا غتعطينا عاوتاني 3 لا بيسونس 0 اللي هي 1 اللي هي 0. ولاحظوا معايا بان هاد الزيرو هذا راه كيساوي 7 فوا 0. دونك هاد الزيرو راه ديفيزيبل بار 7، ولا نقدر نقول بان 7 راه ديفيز 0. الور دونك هاديك لا بروبريتي راها فري بوغ ان ايكال 0. مزيان. هنا شنو كنديرو سوا ان بارتيال ان supposons que اش غنسيبوزي بان 7 ديفيز 4 لا بيسونس دو زين موان 3 لا بيسونس دو زين. ولكن لاحظوا معايا شنو كتعني هادي، شنو كتعني هاد 7 ديفيز هادشي؟ كتعني بان هاد لو نومبر هذا راه كيساوي 7 فوا كا، مزيان، وهذاك الكا ابارتيال لان. علاش؟ لان هذا ديما غيكون ابارتيال لان حيت 4 سيبيريور من 3. مزيان. واشنو خصني نمونطري دابا؟ هنا شنو قلت؟ ما درت والو، غير داكشي اللي سيبوزيت. هاد 7 ديفيزات عطيتها لكم شنو كتعني بالرياضيات. كتعني بان هاد لو نومبر كيساوي يتان ملتيبل دو 7 من اخر كيتكتب على شكل 7 فوا كا، وداك الكا ابارتيال لان. واشنو خصني نمونطري؟ خصني نمونطري بان 7 ديفيز فيما لقيتي ان رومبلاسيها بان بلس 1. هنا ملي غنعوض ان بان بلس 1 غادي نديفلوبي بديك 2، دوك غتعطينا 2 زين بلس 2. عوض ان بلس 1 دير لي بارونتيز ونشر بجوج، غتعطيك جوج فوا ان اللي هي ان، وجوج فوا واحد اللي هي جوج. ميم شوز هنا غنلقى عاوتاني شنو خصني نمونطري هنايا. غنمشي لهاد لا بروبريتي فيما لقيتي ان عوضها بان بلس 1، رد البال خصك دير لي بارونتيز ولكن خصك تنشر. دوك هنا غتعطينا 2 زين بلس 2. مزيان. دابا هادشي خصني نمونطري. معنى اخر شنو كتعني هادي؟ شنو خصني نمونطري؟ خصني نمونطري بان هاد لو نومبر هذا مالو راه كيساوي 7 فوا كا بريم تيلكو كا بريم ولا افيك كا بريم ابارتيال لان. دابا هادي غنسيبوزي هادي، دونك عندي الحق نستعمل هادي، ولكن هادي خصني نمونطريها. وباش نمونطري هادي يكفي انني نمونطري هادشي. مزيان. باش نمونطري هادي حيت الا مونطريت بان هادي فري دونك هادي فري، علاش؟ لان هاد ليكيفالونس صحيح. باش نمونطري هادي اش غندير؟ غنمشي ننطلق من هادي ونحاول نكتبها على شكل 7 فوا شي حاجه، وتكون ديك الحاجه ابارتيال لان. مزيان. اش كتعني هادي؟ راه هي 4 او كاري فوا 4 لا بيسونس دو زين. ردوا معايا البال بان ا لا بيسونس ان بلس ام راه هي ا لا بيسونس ان فوا ا لا بيسونس ام. هذه هي اللي ابليكيت. انا غنعاود نابليكيها بالنسبه لديك 3. عطاتني هي 3 او كاري فوا 3 لا بيسونس دو زين. اشنا هي 4 او كاري؟ راه هي 16 فوا 4 لا بيسونس دو زين، وهذه هي موان 9 حيت 3 او كاري هي 9 مع الموا هي موان 9. مزيان. عندي هنا 9 وعندي هنايا شنو غندير؟ نحاول هنا تبان ليا 9. شنو هي 16 هادي؟ هاد 16 ما هي الا 9 بلس 7. دونك 16 4 لا بيسونس دو زين ما هي الا 9 4 لا بيسونس دو زين. هنا شحال عندي من 4 لا بيسونس دو زين؟ عندي 16. هنا الله درت 9، دونك شحال باقي خصني 7.
عندي 9 هنا نقدر نفاكتوريزي بها. دوكا تعطيني 9 فاكتور دو. داكشي علاش هاد 6 كتبتها اون فونكسيون دو 9 باش نفاكتوريزي ب 9. مزيان. هاد 9 هي، لاحظوا معايا راه سيبوزيت هادشي، سيبوزيت هادشي، سيبوزيت هادي بمعنى اخر سيبوزيت هادي. شنو سيبوزيت؟ بان 4 لا بيسونس دو زين موان 3 لا بيسونس دو زين راه كتساوي 7 فوا ك. دونك هاد 9 هي، وهادي غنعوضها بداكشي اللي كتساوي هي 7 فوا ك بلوس 7 فوا شنو؟ فوا 4 لا بيسونس دو زين. انا شنو باغي نمونطري؟ باغي نمونطري بانها كتساوي 7 فوا شي حاجه. عندي 7 هنا وعندي 7 هنا، غنحاول نفاكتوريزي بها نشوف واش غيبقى. يلا خبي هنا 7 وشوف شحال غيبقى. غتبقى 9 ك، ها هي 9 ك. وإلا خبيتي هنا شحال غتبقى؟ تبقى بلوس 4 على بيسونس دو زين. مزيان. دابا هاد الكونتيتي كامله غادي ناخدها نبوزيها هي ك بريم. دوك غنلقى بانها كتساوي 7 فوا ك بريم. تيلكو شنو هي ك بريم؟ شنو هي ك بريم عندي؟ هي 9 ك بلوس 4 على بيسونس دو زين. و بويسكو هنايا هاد الكا هذا ابارتي لان، وهاد الان ابارتي لان، دونك هاد الكونتيتي كامله غادي تكون ابارتي لان. دونك هنا مونطريت بان هاد الكونتيتي هادي راه كتساوي 7 فوا ك بريم، وديك ك بريم راه ابارتي لان. دونك هنا مونطريت هادشي. دونك بويسكو مونطريت هادشي دونك راني مونطريت هادشي. غندير هنايا الور ولا دونك 7 y divise 7 à la 4 à la puissance 2n plus 2 هادشي هذا موان 3 à la puissance 2n plus 2. دونك شنو هي ليطاب الاخرانيه في الريكيرونس؟ هي الكونكليزيون. دونك غنكتب هنا دابري لو برينسيپ دو ريكيرونس اون ا، وكتب هادشي بوغ توت ان ابارتي لان، نكتب هادي حيت داكشي اللي قال لك اللي قال لك مونطر. نمشي معاكم دابا لا كيسيون 8. في لا كيسيون 8 قالوا لنا ريزودر دون ار واحد ليكواسيون تمايا، ولا رديتو البال ديك ليكواسيون فيها لا فالور ابسولو. وباش نحيد ديك لا فالور ابسولو خصنا نعرف واش داكشي اللي لداخل ديك 2 اكس موان زان خصنا نعرفها واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. بمعنى اخر غادي ندير ديسجونكسيون ديكا، غندير جوج تاع ليكا. الا كان 2 اكس موان زان بوزيتيف غنمشي ندير ريزوليسيون تاع غنلقى لونسومبل سوليسيون اس 1، وغندير الكا الثانيه هي الا كان داكشي نيجاتيف. وقبل من هادشي باش نعرف فوقاش بوزيتيف وفوقاش نيجاتيف غنمشي لديك 2 اكس موان زان غندير ليها طابلو دو سين. قلنا هاديك 2 اكس موان زان فوقاش كتساوي 0؟ كتساوي 0 ملي يكون اكس ايكالا ان دومي. الراسين ولا السوليسيون تاع هاد ليكواسيون هو ان دومي. الور غنمشي لديك 2 اكس موان زان، هاد البينوم هذا غنحاول ندير ليه طابلو سين على ار كامل. دونك الراسين تاع هاد البينوم هو ان دومي، ها هو الراسين. وشنو كنديرو هنا؟ كنديرو هنا لو سين دو ا، ولا الا تلفتي خذ شي نومبر كبر من ان دومي وعوض وشوف هذاك لو نومبر اللي يخرج لك لو سين تاعو واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. دونك ولا تحفظ تكون حافظ القاعده. هنا كنديرو لو سين دو ا، وهنا كنديرو لو سين دو ولا العكس، مو لو سين دو ا ولا لو سين تاع موا. مزيان. شنو هو ا في هذه الحاله؟ ا في هذه الحاله راه هو 2 كي داير 2 راه ستريكتومون بوزيتيف. دونك انا غندير الاكس. دوك شنو هما لي كان اللي غندير؟ غنمشي ندير الا كان اكس سيبيريور من ان دومي وإلا كان اكس انفيريور من ان دومي. دونك بروميير كا هي سي اكس، تقدر دير واخا نبداو الا كان اكس سوبيريور. الا كان اكس سوبيريور من ان دومي اش كتعني هادي؟ كتعني بان اكس ابارتي لانترفال ان دومي بلس لانفين. قلنا غنمشيو ليكواسيون تاعنا اللي هي لا فالور ابسولو تاع 2 اكس موان 1 بلس اكس تيغال 5 سي اي سولمون سي. دابا الا كان اكس هنا كيفاش كتكون ديك 2 اكس موان 1؟ كتكون ستريكتومون بوزيتيف. دونك لا فالور ابسولو تاع شي حاجه ستريكتومون بوزيتيف راه هي النيت. هاد بلس اكس هي
تيكال 5 سي اي سولمون سي. 2 اكس بلس اكس راه هي 3 اكس، وهاد موانزا غترجع هنا غتولي 6. دوك غنلقى بان اكس ايكالا 3 ايكالا 6 سور 3 اللي هي 2. هنايا غنكتب هنا الور لونسومبل دو سوليسيون في هاد لوكا يتيكالا شنو؟ ماشي هي جوج، ماشي ديما. خصك ترد البال واش هاد الجوج واش كيفيريفي هاد الكونديسيون اللي حطيتي هنايا واش بصح جوج سيبيريور من ان دومي. وي دونك في هاد الحاله لونسومبل دو سوليسيون غتكون هاد سانغلوطون 2. غنمشي للدوزيام كا. سي ردوا البال هنا شنو درت؟ الا كان اكس سيبيريور او ايكال، دونك الحاله الاخرى بلا ما ندير انفيريور او ايكال غير ندير انفيريور ستريكت. علاش؟ لان ديك الكا الا كان اكس ايكال ان دومي صافي راه عالجنا هنا تريتينا هنا. اش كتعني هاد؟ كتعني بان اكس ابارتي لانترفال موال لانفيني ان دومي، و ان دومي خارجه حيت عندي هنا ستريكت. مزيان اون غنمشيو ليكواسيون تاعنا. La valeur absolue تاع 2x moins 1 plus x égale à 5 c'est seulement ça. دابا لاحظوا معايا الا كان x inférieur من ان دومي كيفاش كتكون ديك 2x moins 1 كتكون ستريكتومون نيجاتيف. دونك لا فالور ابسولو تاع شي حاجه ستريكتومون نيجاتيف كتحيد ديك لا فالور ابسولو كدير واحد الموا وكتعوض لا فالور ابسولو بلي بارونتيز بلس x هي تيكال 5 سي سولمون سي. غادي نديفلوبي بديك الموا غتعطينا هي موان 2x بلس 1 بلس x تيكال 5 موان 2x بلس x اللي هي موان x تيكال شنو؟ هادي غتمشي لهنا غتولي 4. دونك x ايكال شنو؟ ايكال موان 4. دونك ولا الور لونسومبل دو سوليسيون S2 زعما لونسومبل دو سوليسيون في الكا الثانيه يتيكال شنو؟ غير رد معايا البال عاوتاني هنا شوف واش هاد الموان 4 واش كتفيريفي هادي واش بصح موان 4 انفيريور من ان دومي. وي دونك شنو هو السوليسيون في هاد الحاله؟ هو موان 4. الا ما كانش ابارتين غدير يتيكال لونسومبل فيد. بلا ما نطور غندير هنا بارسويتنيشن اشنا هي لونسومبل سوليسيون دون ار، حيت قالوا لي في لا كيسيون ريزودغ دون ار. ها هي ار ها هي. دونك لونسومبل سوليسيون دون ار شنو كنديرو؟ كنمشيو لهاد اس 1 وكنديرو ليها لينيو مع اس 2. دونك غنلقى هاد لو بير هذا غنلقى 2 موان 4. دونك ديك ليكواسيون راه عندها دو سوليسيون اللي هما 2 اي موان 4. مزيان نمشي معاكم لا كيسيون 9 montrant que pour tout x réel on a شنو الراسين كاري دو x كاري بلس 1 موان x راه سيبيريور ستريكتومون من 0. سيتادير شنو خصنا نمونطري؟ سيتادير بان pour tout x appartient ل R شنو خصني نمونطري؟ رجع المو اكس لهنا. دونك خصني نمونطري بان الراسين كاري تاع اكس كاري بلس 1 راه ديما سيبيريور ستريكتومون من اكس. دونك لاحظوا معايا كي داير هذا الراسين كاري هذا كي داير بعدا داكشي اللي لداخل. داكشي اللي لداخل راه غادي يكون سيبيريور من 1. هذيك اكس كاري بلس 1 غادي تكون سيبيريور من 1 حيت اكس كاري سيبيريور من 0. غادي ناجوتي 1 هنايا وغادي ناجوتي هنا 1 وهذه هي 1. دونك هذيك اكس كاري بلس 1 راه ديما سيبيريور من 1 و ايكال. دونك هذا الراسين كاري راه غادي يكون ستريكتومون بوزيتيف. غادي يكون ستريكتومون بوزيتيف بمعنى اخر الا كان اكس نيجاتيف راه باينه هذيك صحيحه. علاش؟ لان ديما شي حاجه ستريكتومون بوزيتيف ديما كتكون سيبيريور ستريكتومون من شي حاجه اللي هي نيجاتيف. دونك باين انا واحد الكا بمعنى اخر هنايا غنستعملو ديجونكسيون دي كا. دونك غندير هنا بروميير كا شنو هي الا كان اكس انفيريور ايكال 0. علاش قلت ديك او ايكال؟
حيت الا كان هنا ايكال زيرو راه حتى هي صحيحه، علاش؟ لان هذا غادي يكون ستريكتومون بوزيتيف. دونك الا كان اكس انفيريور ايكال زيرو راه اون الراسين كاري تاع اكس كاري بلس 1 هذا راه غيكون سيبيريور من 1، غادي يكون سيبيريور من او ايكال 1 من اخرى غادي يكون سيبيريور ستريكتومون من زيرو. وكي داير اكس راه انفيريور مناش و ايكال زيرو. دونك حيد هادي وحيد هادي، اش غيبقى لك؟ غتبقى لنا بان هادي راه سيبيريور ستريكتومون من اكس. ها هي هو داكشي اللي بغينا نمونطريو. الوغ الراسين كاري تاع اكس او كاري بلس 1 راه سيبيريور. حيد هادشي كامل شوف اش غيبقى لك. انا غنخبي داكشي اللي ما بغيتش. اش غيبقى لكم؟ بان هاد الكونتيتي هادي راه سيبيريور، اللي كتهمني هي هادي سيبيريور ستريكتومون مناش من اكس. مزيان. دونك هنا درت واحد الكا تاع الا كان اكس نيجاتيف. اشنو بقى ليا؟ الدوزيام كا هي الا كان اكس. شنو درت هنا؟ الا كان اكس انفيريور ستريكتو انفيريور ايكال من زيرو. دونك الكا الاخرى هي الا كان اكس سيبيريور ستريكتومون من زيرو. مزيان. اون 1 راه سيبيريور ستريكتومون من زيرو ياك. الوغ غادي ناجوتي هنا اكس كاري وغادي ناجوتي هنا اكس كاري. دوك عطاتنا اكس كاري بلس 1 راه سيبيريور ستريكتومون من اكس كاري. شنو بقى ليا باش نوصل لهادي؟ غادي ندخل راسين كاري، غندخل راسين كاري هنا والراسين كاري هنا وما غاديش نغير لوردر. هادي بروبريتي تاع لوردر اي كاري ولا اي راسين كاري. مزيان. وعلاش عندي الحق بعدا ندخل راسين كاري؟ لان هادو بجوجهم غادي يكونوا ستريكتومون بوزيتيف. هادي ها هي، وهادي راه كتساوي لا فالور ابسولو تاع اكس. و بويسكو اكس في هاد الحاله ستريكتومون بوزيتيف دونك غتبقى لنا هي اكس. دونك انا مونطريت هادشي. دونك راني مونطريت هادي في لوكا تاع الا كان اكس نيجاتيف، ومونطريتها حتى في لوكا الا كان اكس ستريكتومون بوزيتيف. بمعنى اخر راه مونطريت هادي بوغ توت اكس ان ريال، مونطريتها كيف ما بغا يكون اكس ان ريال. وهادي راه هي هادي. غندير هنايا كونكليزيون، غنكتب هنا بوغ توت اكس ابارتين ار، حيت كاع لي كا درتهم. درت لي كا الا كان انفيريور ايكال زيرو، ودرنا الكا تاع الا كان ديما هادي صحيحه، وهادي راه هي هادي. دوكا شنو مونطرينا؟ بان الراسين كاري تاع اكس او كاري بلس 1 راه سيبيريور ولا موان اكس راه سيبيريور ستريكتومون من زيرو. دوك مونطرينا لا كيسيون ا. شنو بقى لنا دابا؟ بقى لنا لا كيسيون بي. هذيك لا كيسيون بي قالوا لنا الا رديتي البال غير اون ديدوير. مزيان. يلا تبعوا معايا. اون اشنو مونطرينا في لا كيسيون ا؟ بان بوغ توت اكس ابارتين ار الراسين كاري تاع اكس او كاري بلس 1 موان اكس راه ديما كيكون ستريكتومون بوزيتيف. غندير هنا سوا اكس ابارتين ار. علاش هاديك سوا؟ لانني بغيت نمونطري هادي بوغ توت اكس. ديما ملي بغيت نمونطري شي حاجه فيها بوغ توت كنبدا بسوا. اون غندير معكم هنا جوج تاع لي ميثود. الميثود الاولانيه ما فهمتوهاش، حاولوا تفهموا الميثود الثانيه. خصكم ضروري تفهموا وحده. الا كان اكس ابارتين لار، هادشي راه امبليك بان موان اكس حتى هو غيكون ان ريال. هاديك اكس عندي الحق نحط فيها اي حاجه غير خصها تكون ان ريال. دابا موان اكس حتى هي راه ان ريال. فهمتوني شنو قلت لكم ولا لا؟ دابا هاد الاكس هادي ديما ملي كتحسب هادشي كتلقاه ستريكتومون بوزيتيف. اشنا هو الشرط؟ هو داكشي اللي خصك تعوض داك اكس بشي حاجه تكون غيال. دابا باش غنعوض اكس باش نلقى لا كيسيون بي،
غادي نمشي نعوض اكس بموا اكس، حيت موا اكس حتى هو غيال، بلاصه اكس غادي نحط فيها موا اكس، عندنا الحق، لان الا كان اكس غيال موا اكس حتى هو غيبقى غيال. قلنا يلا فيما لقيتو اكس باش نعوضها بموا اكس، ما درت والو غير مشيت فيما لقيت اكس كنعوضها بموا اكس. دونك موا اكس او كاري راه هي اكس او كاري بلس 1، وهنا الموا مع الموا عطينا بلس. ايوا هو داكشي اللي قالوا لنا مونطري. شوف شنو هو الفرق بين هذه، غير هذه فيها موا ها هي، وهذاك الشيء اللي بغينا نديرو ليه اون ديدوي راه فيه بلس. هاد الموا هنا مع او كاري راه ما غتبقى غادي طير، ولكن الموا مع الموا تعطينا بلس، هو داكشي اللي بغينا حنا اصلا. دونك اشنو، دونك بوغ توت اكس ابارتين ا ار، عندنا الراسين كاري تاع اكس او كاري بلس 1 بلس اكس راه كيكون ستريكتومون بوزيتيف. هذه الميثود الاولانيه. الدوزيام ميثود، الدوزيام ميثود لاحظوا معايا، سوا اكس ابارتين ا ار، قلنا لاحظوا معايا هذا البرودوي اش راه كيساوي اكس او كاري بلس 1، الراسين كاري تاع اكس او كاري بلس 1 بلس اكس فوا الراسين كاري تاع اكس او كاري بلس 1 موا اكس. الا رديتو معايا البال هادي راها ايدونتيتي روماركابل، كتساوي هادشي او كاري موا اكس او كاري كتساوي ا بلس بي لو فاكتور دو ا موان بي، دونك كتساوي ا كاري موان بي او كاري. هادي هاد او كاري غطير لنا داك الراسين كاري، غتبقى لنا هي اكس او كاري بلس 1 موا اكس او كاري، تمشي لنا هادي مع هادي غتعطينا 1. مزيان، من اخر هاد الكونتيتي كامله كتساوي 1. دونك الا بغيت هادي شحال غتكون كتساوي، كتساوي 1 على هادشي. دونك الراسين كاري تاع اكس او كاري بلس 1 بلس اكس شحال غتكون كتساوي، هادي غنديها للجهه الاخرى، غنولي هنا عندي البرودوي ملي غتمشي الاخرى غتولي 1 على غنديفيزي على داكشي. ولكن واش عندي الحق نديفيزي عليها؟ ردوا البال راه ديما كتكون ستريكتومون بوزيتيف، من اخر راه ديفيرون دو زيرو، دونك عندي الحق نديفيزي عليها. مزيان، دابا كي داير هاد الان هذا، هاد الان راه ستريكتومون بوزيتيف، وكي داير هاد الكونتيتي هادي راه مونطريناها في لا كيسيون ا بانها حتى هي ستريكتومون بوزيتيف. دونك شي حاجه ستريكتومون بوزيتيف على شي حاجه ستريكتومون بوزيتيف، دونك هاد الكوسيون كامل غادي يكون ستريكتومون بوزيتيف، معنى اخر كامل هادي غادي تكون ستريكتومون بوزيتيف. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم هاد ليكزيرسيس 2. والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.